تأثير كبير. كيف ذلك؟ تأثير كبير باسكو اليوم الشعب خرج بطريقة سلمية اونكور اون فوا بشعارات واضحة. نعم. لي سلوغون ايتي تري كلير، شعارات جدية، دي سلوغون سيريو اونجاجي. الناس ماهمش حابين ايزون ريبوندو بونز يعني رد الشارع الجزائري ورد الحراك الجزائري على الخطاب تاع بن صالح كان باين الشعب الجزائري ما راهوش ضد الانتخابات الرئاسيه او تنظيم انتخابات رئاسيه. Il n'est pas contre l'organisation d'une élection présidentielle. الشعب il est contre l'organisation d'une élection de trucage, contre la fraude، ضد التزوير، ضد دير له انتخابات وتحط له رئيس اللي ما يمثلش، اللي ما عندوش شرعيه ماهوش يمثلو. هذا هو المشكل اللي رانا فيه اليوم. انا جوبونس باللي باش نكونوا واقعيين، مش راح نبنوا اون 3 موا 6 شهور واش خسرنا في 30 سنه. راهي بيغ تاع 30 سنه الجزائر اللي رانا فيها، ما نكذبوش على رواحتنا. راه من 91 ورواحنا جو ديغي بان بلو لوان، يعني دوبي اون غاتي اون ايتي حنا لي زالجيريان معروفين اون ايتي توجور ا لافونغارد في لو موند اون فا دير عربو مسلمان اي افريكان اون جينيرال. سادير من 88 وروح. Le premier virage, c'était le virage de 88. On a raté le virage de 88, on paye aujourd'hui les conséquences. اليوم واش خسرنا في 30 سنه ما نبنوش 3 شهور. واش معناتها il faudra plusieurs vendredis ou plusieurs jeudis ou plusieurs mardis ومازال نجندوا مازال نخرجوا باش اونفان نبنوا هذه الجمهوريه ثانيه نحوسوا عليها. دونك ما لازمش الانسان يكون واقعي، ماشي ما كان حتى باسكو النظام الجزائري خلينا من الاشخاص، انا ما نشخصش. نعم. تقوليش قايد صالح ولا بن صالح، هذو اشخاص، الاشخاص يروحوا النظام يبقى لا ماتريس. C'est quoi un système? C'est quoi un régime? C'est pas des personnes. C'est pas des personnes. Parce que les personnes mettent mon média, dans le chat. لكن الجذور تبقى تاع Non, c'est la matrice, c'est pas les racines. واش معناتها لا ماتريس؟ معناتها طريقة التفكير، معناتها طريقة التنظيم، معناتها المؤسسات الداخلية. والمؤسسات الداخلية بقاو هما يعني المخابرات، الجيش، البوليس، لا مانيير دون تي اورغانيزي النظام السياسي، لو ريجيم بوليتيك ارجينيان كيفاش هم في النظام الجزائري منظم، بقى هو. وهذا مش راح تطيحوه في 3 شهور. دونك لازم لك بلوزيور فوندردي بلوزيور جودي. انا جو سوي سور وعندي يعني اون فوا كبيره باللي المؤسسه العسكريه تاع اليوم ما راهيش المؤسسه العسكريه تاع التسعينات. لا بروف وما داروش واش داروا في التسعينات، وحتى الان ما لقينا حتى دبابه ضد الشعب الجزائري. يا دي زاريستاسيون. لكن من جهه ان الشعب ايضا خرج بسلميه يا عبد ولا في 91 ما فوطوش بسلميه. هو الشعب حياته كاع هو بسلميه. على اكتوبر 88 واش صرا؟ كانوا لا ماجوريتي بسلميه. يا كالكو بياج من الشعب الجزائري كان سلمي. حنا ما نكذبوش، التاريخ يعلم على الشعب الجزائري سلمي منذ المظاهرات اللي دارهم في تاع منذ 8 ماي. دوبي لو 8 ماي 45 لو بوبل الجيريان باسيفيك. باش نفهموا مليح، المؤسسه العسكريه تبدلت، ما نقدروش اون بو با دير لو كونترير. وباسكو تغير، اسمح لي، تغيرت او فرض عليها التغيير. لا تغيرت من الداخل باسكو كاين نوفيل جينيراسيون كي ني با سا لا جينيراسيون دي زاني 80. ديغيغ قايد صالح، انا كنت حبيت نقول لكم كو ديغيغ قايد صالح، ديغيغ احمد قايد صالح، يا دي كولونيل، يا دي كوموندون، يا دي ليوتنون، يا دي جون جينيرaux qui n'ont pas connu, qui n'ont pas les mêmes pensées, qui sont pas des déserteurs tardifs de l'armée française، اللي ما داروش، اللي ما عرفوش الاستعمار واللي ما داروش الثوره، اللي زادوا معانا حنا لي جون الجيريان، شافونا يعني نعرفوهم. هادو حنا اللي رانا، هادو هما جو سوي سيغ ما يقدروش يديروا واش درنا في السودان، وما يقدرش يخرج لك ني دبابه ني كلاش ني سنعود يعني تحدث فقط عن هذا. اي لو شونجمون دو سو فيغ. هادو الناس لازم يستقنعوا باللي ما لازم يولوا لخيار الشعب هو تنظيم رئاسيات بطريقه شفافه. بصح باش طريقه شفافه كاين اليات قانونيه لازم نديروهم اي رابيدمون. هذو الاليات القانونيه ما تقدرش ديرهم في حوار. في الاليات القانونيه ممكن ان الحوار يكون غير موجود ولا ما كاش اليات الحوار. اذا الحوار غير موجود معناتها كاين اراده سياسيه اللي رايحه للقمع ولا رايحه للاستبداد ولا رايحه يعني باش تعفن الحاله. لا، في ظل يعني الوقت الحالي عدم تقديم اليات. نعم، عدم تقديم الاليات. علاش عدم تقديم الاليات؟ لازم نقولوا علاش، لازم نقولوا ونقولوها اون توت اوناتوتي. ما كاش عدم تقديم الاليات لان المؤسسه العسكريه لقات روحها في لا سيتياسيون هذه الوغ كنا جامي تي بريباري. جامي دو لا في قايد صالح وجماعه تاع ليطا ماجور قال لك الشعب الجزائري ينوض بالملايين ويخرجوا طريق ويضد العهده الخامسه اكسيتيرا. ليطا ماجور الجيريان ني با بوليتيزي، سني با ليطا ماجور تاع لي زاني 90. دونك ما عندهمش افكار سياسيه. بوتفليقه عزل ليطا ماجور تاع لارمي الجيريان دو لا بوليتيك، وليطا ماجور فيرسيون قايد صالح سي ان ايطا ماجور كي اوبيراسيونيل، كي دون اوبيراسيونيل، كي دون لو دومين ميليتير، كي ني با دون بوليتيك. ما عندهمش لي نوسيون بوليتيك. دونك هما لقاو روحهم اون تران دو جيري اون سيتياسيون كي ليزا ديباسي كي على لاكيل نيتي با بريباري. جو بونس كو بور المومون on n'a pas beaucoup de cas. كي نشوفوا شو صار في السودان الحمد لله راهي مسيط المؤسسه العسكريه مسيرتها بطريقه مالغري تو لي كريتيك، من حقنا ننتقدوها ولازم تنتقد ليلا ونهار.
مراهن، ولكن بارابور دوتر بي لا سيتياسيون بور لو مومون جيرابل. حتى الان مازال ما خرجناش من الجيرابل، مازال ما خرج من لو جيرابل. دوكا ماشي حنا علاش رانا في البلوكاج؟ باسكو رانا نطالبوا الحراك راهو يطالب المؤسسه العسكريه انها دير كلش. المشكل المؤسسه العسكريه ما تقدرش دير كلش، لازم لها دي بارتنير. انت باش تحوش بارتنير واش عندك؟ عندك ساحه سياسيه وين ما عندهاش بزاف شرعيه، باسكو الحراك ماهوش تعرف الاحزاب. نديروا ان تيست، ايماجيني في السمانه هذه قايد صالح يخيل للسي دي ولا 2 3 بارتي يقولوا ما نحاوروا معاكم. اسكو الجماعه الجايه الجزائريين واش حيخرجوا؟ كاباب الجماعه الجايه الجزائريين يخرجوا ما يمثلوناش. احنا ما خيرناهمش. دونك المشكل هاوليك سي كون اون سين بوليتيك كي ديليجيتيمي كي كونتيستي اوسي par le mouvement populaire algérien. واش تقترح على عبدو باش يكون هناك انا قلت لك واش الاقتراح. شوف كاين دو بروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون الاولى لازم ان كور دانترميديير. هذا الانترميديير لازم يكون ان كوليج دو بيرسوناليتي ابوليتيك، ما عندهم حتى انتماء اي حزبي وما عندهم انتماء اي سياسي، شخصيه تاريخيه وطنيه محترمه، هما يديروا الانترميديير. دو لوتر كوتي يفو كيلي اون انيسياتيف بوليتيك، لازم هذو الساحه كاع السياسيه تجتمع كاع يفو ديباسي لي زيغويزم. Aujourd'hui, c'est quoi le problème? C'est qu'il y a un égoïsme. Il y a un égoïsme politique. حتى واحد ما حاب يحط روحه في لا بينوار كما نقولوا، باسكو كل واحد عنده طموحات سياسيه. نعم. باسكو اللي يدخل كي يدير مرحله انتقاليه واش معناتها؟ اللي يسير المرحله الانتقاليه ما يقدرش يكون كونديدا ا اون اليكسيون بريزيدونسيال. ها هو المشكل اللي وين راه. دونك انت باش ترومبلاسي بدوي لازم تصيب واحد يخدم في بلاصه بدوي ويقعد في بلاصه بدوي ونطوندو كي ان نوفو بريزيدون بعد هذا يروح. وراه اللي يقبل يقول لك انا، وهذا هو المشكل. وراه اللي يقبل يحكم الحكم 4 شهور 5 شهور يعاود يروح. هنا لازم انانيه تاع السياسيين تروح. ثانيا جو بونس كو المبادره تاع لافافاس مليحه تاع لا كونفيرونس ناسيونال. Il faut revenir à une conférence nationale. Il faut que tous les partis s'unissent derrière une conférence nationale. وهما مور لا كونفيرونس ناسيونال يهضروا avec une seule voix، يمدوا الاقتراحات تاعهم لهذا الكوليج دو ديسيد لو كوليج كي فا الانترميديير بينهم وبين المؤسسه العسكريه. نعم. ها هنا نقدروا نخرجوا، هذه الخريطه نقدروا نخرجوا. اون اتوندون لازم من جهه بن صالح لازم يصيبوا دوكا دي بيرسوناليتي باش يستكلفوا بلجنه تنظيم الانتخابات. لازم لنا لجنه تنظيم الانتخابات اللي فيها حقوقيين وناس يعني شرفاء باش ماشي وزاره الداخليه اللي دير الانتخابات الرئاسيه. نعم. فقط سؤال مطروح طبعا للنقاش، هل سيشهد الحراك انتقال الى مرحله العسكر المدني؟ دونك العسكر المدني فو لو ديفيني. العسكر المدني سيناه قبل سقوط عبد العزيز بوتفليقه او ذهاب او تنحيه عبد العزيز بوتفليقه. فوالا تنحيت يعني المؤسسه العسكريه دخلت روحها نحات و سي اون بون شوز. بيرسون نو فال بلوغي سي اون بون شوز. باسكو هنا شكون اللي ينحي بدوي؟ شكون اللي ينحي بوتفليقه؟ الشفاو تاع نحي بوتفليقه كنا نديروا النقاش وحاصلين. هيا بوتفليقه حابين شكون اللي ينحي؟ ما قدرش ينحيوه. ابا نحى قايس صالح يقدر من حق اذا نحى بوتفليقه يقدر ينحي بدوي. مخرج دستوري سي عبد الحابي مخرج دستوري. كيفاش ما تعرف بالدستور هذا؟ لا اسمح لي الدستور اسمح لي سي خالد نكمل الدقيقه وخليك هذا الدستور هذا الجزائريين ما يستعرفوش به. فقط العسكر المدني عاود العسكر المدني سيناه قبل ما يروح بوتفليقه ينا با بورتي سي فخوي. علاه؟ حنا بلادنا الي فراجيل، الي تري فراجيل. ديجا ما عندناش دراهم، ديجا رانا حاصلين، ديجا عندنا مشاكل امنيه في الحدود. لو كان ندير عسكر مدني واش معناتها؟ الناس تحبسوا نطاق ما يخدموش. حسن من وحسن مسعود ابلوكيهم، تحب تبلوكيهم ابلوكيهم. شكون اللي خاسر كبير؟ ماهوش النظام برك، مام الشعب الجزائري راهو خاسر، باسكو ما عندناش ثروات، ما عندناش اقتصاد، ما عندناش مؤسسات. La désobéissance civile fonctionne merveilleusement bien dans des pays qui ont des institutions pour garantir le minimum de stabilité. حنا ما عندناش le minimum de stabilité. هذا هو المشكل. يحبس حسن مل، تحبس حسن مسعود بلا تطيح. بلا تطيح تروح تطيح كاع. يعني ليس حل العسكر المدني. قول المدرسه الجزائريه تحبس، المدرسه الجزائريه اللي كلاسي ديرني غوموند. ديجا حنا رانا روطار، واش تحبس فيها؟ حابسه حابسه الجامعه الجزائريه. واش بيناتنا نقولوا الصح، تحبس الجامعه الجزائريه، واش راهي تنتج الجامعه الجزائريه؟ جامعه اوغندا والبولنديه تنتج الجامعه الجزائريه. تنتج عبدو اسمح لي في النقطه الكثير من الكفاءات خرجت خارج الجامعات الجزائريه. يا جماعه لا من فضلك يا عبدو يا دي كلاسمون، شوف يا دي كلاسمون انترناسيونال. لا كاين كلاسمون دو شانغاي، هذو سي دي كلاسمون. من حيث ماذا؟ من حيث لم تنشأ. ما تقارنيش الفرد. دوك انت جامعي اسلامي خرجت من تيزي وزو وفي فرنسا تو تي ايبانوي. علاه تو تي ايبانوي؟ باسكو تا تروفي لو ميليو اون فرنسا، تا تروفي
le milieu nécessaire pour s'épanouir. كنا واحد خرج من بنغلاديش il va réussir en Californie. Ça veut pas dire que le Bangladesh l'a bien formé. C'est juste en Californie صاب les conditions nécessaires pour s'épanouir. ما نكذبوش على لا لا الجامعة ثانية المؤسسات الوحيدة اللي يمشوا في الجزائر مؤسسة سوناتراك سي ليطا. وعندنا غير سوناتراك عندنا لارمي وعندنا كلكو بتيت سوسيتي انستيتيوشن وكنحبسوهم اون فوا واش يبقى. طبعا اذا العسكريه المدنيه حسب رايك يعني لا انا جو بونس باللي الحراك يبقى كل جمعه ديجا سي اون تري بون ديزولفي. عشا حبيبي